السلام عليكم البنات. شوفوا عندي ال tissu هذا راهو كريب، حندير به حجاب. شوفوا la couleur تهبل. شوفوا دركا انا راح ندير، عندي اختيارين، راح نديرو غوب حجاب مع بوليرو. عندي زوز تاع tissu، حبتكم تخيروا لي واش من tissu ندير. عندي ال tissu هذا راهو جاي صوف، شوفوا خفيف، يعني راح نديرو بوليرو فقط. شوف واش رايكم، هذا احسن، هذا رقم 1. هذا رقم 2. عطيولي رايكم وين هذا رقم 1 ام رقم 2.